السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين متابعي قناة أمر مصر في كل مكان، أهلا وسهلا بكم معانا في حلقة جديدة واستوديو جديد من استوديوهات أمر مصر. النهاردة بنستمر معاكم في تغطيتنا الخاصة بمسلسلات العرض الأول بعد موسم رمضان ومسلسل بحر الحلقة 60 والأخيرة. هنقولها النهاردة وإيه اللي هيعمله بحر، وهل هينتقم لأبوه من الضو وعيلته، وإيه التفاصيل دي كلها هنقولها النهاردة في حلقتنا. لكن قبل ما نبدأ حلقة النهاردة أتمنى أن تنزلوا تعملوا اشتراك في القناة وتضغطوا على علامة الجرس علشان يوصلكم كل فيديو جديد، واضغطوا لايك وشير للفيديو ده. وكمان متنسوش تتابعوا تغطيتنا الخاصة بمسلسل عروس بيروت لظفر العابدين، ومسلسل كده عائلي وكابتن أنوش، ومسلسل نصيب واسم نتاج من بطولة هنا شيحة. يلا بينا نبدأ حلقة النهاردة والحلقة 60 والأخيرة من مسلسل البحر. طبعا زي ما شفنا في بداية المسلسل خالص ان بحر ابوه اتقتل ظلم وظلموه بعد ما اتهموه في السرقة، وبحر طردوه من البلد. فبعد ما يطردوه من البلد طبعا هيروح وهيكبر بقى، واخوه امه هتولد وهيبقى، لكن اخوه هيكون بتاع بقى حريم وخمورجي وبيصاحب غجر وكده، وده اللي هيكون حجر العثرة في طريق اخوه بحر الكبير علشان ينتقم لابوه من عائلة الضوء اللي هيكون دياب تاجر سلاح كبير. ف بحر هيحاول ينتقم لابوه علشان ابوه اتقتل ظلم ما خدش حاجه، فهيفضل ماشي وراه لحد ما يمسك عليه حاجه، وساعتها هينتقم منه شر الانتقام، لان ابوه هو اللي كان السبب في اللي حصل للشيخ الراوي اللي هو ابو بحر. فهل بقى بحر هيتاجر في السلاح ويسرق بقى ويسرق السلاح من عيلة الضو وبقى هو تاجر كبير في السلاح، والأسوأ اللي هو شافها من موت أبوه هتأثر فيه وينتقم بقى من كل الناس، أو إن هو هيتفق مع البوليس عشان ياخدوا السلاح ويسجنوا الضو وكده خد حق ابوه. كل ده هتبينهولنا الحلقات اللي جايه، وما ننسوش ان دي مش الحلقات دي توقعات ومناقشه معاكم ومع حضراتكم، فعشان كده اعملوا اشتراك في القناه وضغطوا على علامه الجرس، وما تنسوش تتابعونا في التغطيه الخاصه بمسلسل عروس بيروت لظفر العابدين، ومسلسل نصيب اسم الثلاثه هنا شيحه، ومسلسل قيد عائلي ميرفت امين، وكمان مسلسل كابتن انوش لبيومي فؤاد. دي كانت حلقه النهارده، ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه وضغطوا على علامه الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد، وكمان تضغطوا لايك وشير للفيديو علشان تعرفوا كل حاجه جديده تنزل في القناه، والى حلقه جديده او تغطيه خاصه جديده لمسلسل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله.